عالسلامة، اسمي يسرا، جيت باش نعملكم fan lecture جديدة. آخر كتاب قريته هو L'herbe bleue، journal intime d'une jeune droguée. الكتاب هذايا بالحق خلاني bouleversée على الاخر. هو قصة حقيقية والكاتبة معناها journal intime حقيقية، واللي كتبته خليوها anonyme، ما حبوش يقول على اسمها الحقيقي وسموها باسم أليس في الكتاب. الكتاب هذايا بالحق il vous marque toute la vie. انا معناها اليس عمري ماني باش ننساها déjà في حياتي. كتاب typique journal intime عادية على الاخر، نلقاو فيها les dates، voilà، مثلا 23 جوان، 25 جوان، 15 جوان، تلقاو هكا sous forme des paragraphes هكا، معرفش كيفاش هكا sous forme des paragraphes، donc تقراوها facilement. اما بالحق يعطيك حكاية مش normale. الحكاية كما قلت لكم هي jeune fille de 15 ما نقصها حتى شي، d'une bonne famille، تقرا بالكدا في ال lycée نتاعها كل شي، adolescente typique كما قلت لكم، نحب امي نكره امي، نحب بابا نكره بابا، نحب ال lycée نكره ال lycée، نحب صحابي نكره صحابي، نحبك طفل ما نجمش نقولو، معناها typique على الاخر كأي طفل نتاع 15 سنه. sauf que كيفاش باش تدخل في الدوامة déjà نتاع ال drogue، بالحق خسارتها وكها. ما هو tout simplement هكا طفلة populaire في ال lycée باش تقترح عليها باش تجي في حفلة، هي معناها عملتها كل شيء. تمشي bien sûr، ما تنجمش تقول لي الطفلة populaire في ال lycée وشكون ما كيفها، كي جات l'occasion déjà باش تنفيتيها كل شيء، يحطوا لها drogue من غير ما هي في بالها. donc تلقى juste هكا ال description كيفاش هزها الفوق déjà اللي شربت ودرا شنو، ومن وقتها باش تولي تحب تجرب وتحب ما نعرف شنو، بعد تندم تقول لي وتحب ترجع معناها تتصلح وتعاود تطيح مرة أخرى، ainsi de suite. كنت نجمو كي تشوف هكا تقول débile على الاخر، معناها واش لازها كما نقولوا، اما لا، كي تقراو الكتاب وتشوفوا les sentiments نتاعها بالحق تسخف على الاخر، ما نعرفش، enfin سخفتني على الاخر الا انا معاكم بالحق وتنرفزت وقلت واش لازها واش قام عليها وما نعرف شنو. اما في الاخر ما نجمش نقول لكم شنو باش يصير خاطر نحبكم تقراو الكتاب tout simplement. كما قلت لكم هي journal intime بالحق، معناها مش ما مبدلين فيها حتى شيء كما قلت لكم، فهمت؟ donc باش ما تلقاوش fin disons تاع voilà وفيرا وهكا وهكا وصار درا شنو في الاخر بالكل، باش تقول اللي هي c'est bon، معناها وصلت لمرحلة انها كبرت وتحب، معناها ولات في عمر ما عادش انها باش تكتب في journal intime، انها تعمل discussion مع ال famille نتاعها ولا تقول هي شنو تحب تقول ودرا شنو. اما في l'épilogue اللي كتبته، اللي عاودت كتبت الكتاب ولا ال maison d'édition ولا ما نعرفش شكون، l'épilogue اللي عملوها، انا كملت الكتاب اما كي الحكاية الكل في l'épilogue اللي هي ال paragraphe هذه هي اللي صدمتني بالحق، ما وليت نبكي. اقراو الكتاب بالحق تفون على الاخر. كما يقولوا في ال paragraphe اللي ماهوش باش يصلح العالم ولا معناها باش يعاون الصغار ولا حاجة، لا، اما يعطيكم expérience quoi. اقراوها بالحق ما تندموش، اللي يلقاه يقراه. وهو en principe خليتوني نقرا في Le Dingue de Bistouri نتاع ياسمينة خضرا و Ghosts of Singapore اللي مازلت نقرا فيهم، وقريت en parallèle هذا معاهم، اما كملته هو قبل، donc voilà مازلت نقرا فيهم. donc هما ma lecture en cours، وكي نكملهم ما نعرف شنو lecture prochaine نتاعي، كي نعرف نقول لكم. donc voilà كانت هذه fan lecture نتاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم و à la prochaine fois، bye bye.